خوتنا السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير نتوما والعصافير تواكم. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد وترك اعجاب وخاصة التعليقات اخوتي لتبادل الاراء. اخوتي، عملت فيديو كما تعلمون، الذي شاهده والذي لم يشاهده سأتركه في الوصف اخوتي، وهو يخص افضل استحمام في مرحلة غيار الريش، وكيف نستحم للطائر خاصة في مرحلة غيار الريش. اخوتي، انا اعيد، فالبعض الكثير ليس البعض يقول لي لماذا لا أستعمل حوض الاستحمام، وآخر لماذا يقول لي لا أستعمل أرضية القفص، وهكذا إخوتي. فعملت هذا الفيديو لكي أجيبهم وأشرح لهم جيدا. إخوتي، الشيء الأول كما قلت لكم إخوتي، ذلك الفيديو وذلك الاستحمام بقارورة رش الماء، هذا إخوتي مخصص في مرحلة غيار الريش، كما شرحت لكم وفهمتكم لماذا نستعمل قارورة رش الماء إخوتي في مرحلة غيار الريش. هذا الشيء الأول. أما الشيء الثاني فعادي إخوتي، لاحظوا أنا أستعمل حوض الاستحمام للعصفور في الفترات الأخرى إخوتي، أي غير فترة غيار الريش أستعمله إخوتي، وخاصة أستعمل هذا الذي يعلق إخوتي فهو جيد. و... والأشياء التي نحذر منها عند استعمال هذا الحوض إخوتي وهو منسوب الماء، خاصة إذا كان الحوض كبير كهذا. فمنسوب الماء يجب أن تملأ الماء منسوبه قليلا، وعندما تلاحظ بأن العصفور يستحم فيه بشكل عادي أو هو محتاج إلى ماء آخر، نضيف الماء لكي لا يغرق الطائر داخل الحوض أو يصاب بأذى إخوتي. أما الشيء الثاني إخوتي وهو أن لا نترك حوض الاستحمام بمدة طويلة وهو داخل القفص، خاصة إذا كان في مكان فيه الحرارة. يجب أن نضع المشربية كذلك لكي لا يشرب الطائر من ذلك الماء، فهذا الماء يكون متسخ لأن الطائر استحم فيه، فكل فضلات تسقط داخل الحوض، وعندما يشرب منه العصفور يمرض إخوتي. وهنا إخوتي عندما استحمت هذه الكناري لاحظوا إخوتي، هي مبللة من الأسفل، أما في ظهرها فهو لم يقاس بالماء إخوتي بتاتا، فقط صدرها فقط الجهة السفلية. ولهذا قلت لكم في مرحلة غيار الريش يجب استعمال القارورة، فهي تبلل كل الريش ليسقط الريش القديم وينبت الريش الجديد. أما الشيء الثالث الذي يسأل عن كم قطرات الذي عملوها من خل التفاح، إخوتي إذا كان حوض مثل هذا كبير ويكون الطائر مشكوك فيه أو مصاب، نستعمل 6 قطرات إلى 7 قطرات خل التفاح. أما إذا كان حوض صغير على هذا إخوتي نستعمل 3 قطرات إلى 4 قطرات، فهذا كافي إخوتي. وإن شاء الله تكونوا استفدتوا وفهمتوا ماذا أردت أن أقصد. هكذا إخوتي، ولا تنسوا تدعيم هذه القناة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.